السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم في هذا الفيديو غادي نشوفو كيفاش كنحددو مجموعة التعريف ديال واحد الدالة. في هاد لاكولون عندنا if دالة عددية لمتغير حقيقي x معرفة بما يلي. واحد الدالة عندها واحد المجموعة ديال الكتابات، ممكن تلقاها على شكل كسر، ممكن تلقاها على شكل بولينوم، ممكن تلقى فيها الجذر. يعني غادي نشوفو كاع الحالات الممكنة ونشوفو كيفاش كنحددو دي دو اف ديال هاد الدالة هادي. اولا الدالة الاولى عندنا اف دو اكس يساوي بي دو اكس. بي دو اكس هادي راها بولينوم، يعني كتكتب على شكل ا اكس اس 2 زائد بي اكس زائد سي. الا كانت عندك واحد الدالة كتكتب عليها هاد الشكل بولينوم، ممكن تكون ا اكس اس 4 زائد بي اكس اس 2 زائد. المهم الا كانت كتكتب عليها هاد الشكل، يعني كان دي دو اف ديالها كتساوي ار هي من موان لانفيني حتى بلوس لانفيني. وإلا كانت عندنا واحد اف دو اكس، واحد الدالة اللي كتكتب على شكل تعبير على تعبير، يعني دي دو اف كتساوي بولينوم على بولينوم، واحد بروبوزيسيون على واحد بروبوزيسيون. يعني كنديرو اكس ابارتيان ار بحيث شرط كينتمي لإر بشرط خاص تكون هادي كيو دو اكس ديال المقام، التعبير ديال المقام خاصو يكون يخالف الصفر. من بعد غادي نشوفو امثله. الا كانت عندنا اف دو اكس كتساوي جذر بي دو اكس، كنديرو دي دو اف كتساوي اكس ابارتيان ار. هادو راه غير شروط، اكس ابارتيان ار بحيث هاد بي دو اكس اللي هي داخل الجذر ما بداخل الجذر يكون اكبر من او تساوي صفر. شوفو دابا واحد الحالة، الا كانت عندنا اف دو اكس، الا كانت عندنا اف دو اكس كتساوي بي دو اكس على جذر كيو دو اكس. يعني عندنا هنا جوج الحالات، يعني تجمع عندنا الكسر والجذر. يعني كنديرو دي دو اف كتساوي اكس ابارتيان ار. نديرو كاع هاد الشروط اللي عندنا اولا عندنا الكسر، يعني هادشي ديال المقام كامل نديرو تخالف صفر، يعني هاد جذر كيو دو اكس تخالف صفر. اي و هادي كيو دو عندنا الجذر، يعني هادي كيو دو اكس اللي داخل الجذر خصها تكون كيو دو اكس خصها تكون اكبر من او تساوي صفر. ومن بعد كتشوف الانترسيكسيون بين هاد لي كونديسيون. يعني الا بغينا نعاودو نبسطو هذا التعبير هذا، يعني هنا كيو دو اكس الا رفعنا هذا او كاري، يعني نرفعو هاد صفر او كاري، يعني هنا يمشي عندنا الجذر، و يعني كتبقى لنا كيو دو اكس تخالف صفر. اي عندنا هنا كيو دو اكس اكبر من او تساوي صفر. يعني الى عندنا كيو دو اكس تخالف صفر، اي كيو دو اكس اكبر من او تساوي صفر، يعني ما غاديش يبقى عندنا هاد او تساوي اي او ايكال. يعني غيكون عندنا يعني كتساوي اكس ابارتيان ار بحيث تكون كيو دو اكس اكبر قطعا من صفر. حيت عندنا هنايا واحد الشرط وعندنا هنا اي. من بعد غادي نشوفو المثال. يعني دابا غادي نشوفو لانترسيكسيون ما بين هاد الكونديسيون وهذا. كيفاش؟ عندنا الكونديسيون الاول اكس ابارتيان ار، يعني عندنا ار هي ار من موان لانفيني حتى بلوس لانفيني، ها هي ار. وعندنا هاد الكونديسيون الثاني اللي هي كيو دو اكس اكبر من صفر، يعني الصفر تيكون هنايا، يعني كيو دو اكس اكبر من صفر. ما عندناش او تساوي، يعني صفر ما كينتميش، يعني المجال مفتوح من جهة صفر حتى بلوس لانفيني، يعني هذا هو المجال. يعني في الاول عندنا اكس ابارتيان ار، ها هي ار،
ومن بعد عندنا صفر بلس لانفيني، يعني ها صفر بلس لانفيني. يعني شنو هو المجال اللي تعاود جوج المرات؟ عندنا ار، ومن بعد عندنا من صفر حتى بلس لانفيني، يعني لانترسيكسيون يعني هي يعني دي دو اف هي صفر، يعني دي دو اف ديال هذيك لا فونكسيون هي صفر بلس لانفيني. يعني كتاخد واحد المجال اللي تعاود جوج المرات. عندنا هنا موان لانفيني حتى بلس لانفيني، خدينا هذا كامل ومن بعد خدينا من صفر حتى بلس لانفيني، يعني هذه القطعة اللي تعاودت جوج المرات، يعني كتاخد لانترسيكسيون ما بين هاد لي كونديسيون هادو. دابا نمشيو للفونكسيون الثالثة. عندنا هنايا الجذر وعندنا الكسر، عندنا جوج جذور والكسر. يعني كنديرو دي دو اف كتساوي دايما اكس ابارتيان ار. عندنا الكسر، ناخدو الكسر اولا، يعني المقام خاصو يكون تخالف صفر، يعني جذر كيو دو اكس اللي هي في المقام تكون تخالف صفر. اي دايما اي. عندنا هنايا كيو دو اكس ما بداخل الجذر، يعني خاص تكون هاد كيو دو اكس اكبر او تساوي صفر. اي مازال عندنا واحد الشرط اخر اللي هو بي دو اكس داخل الجذر، يعني خاص تكون بي دو اكس اكبر حتى هي او تساوي صفر. يعني كنسدو المعقوفة ديالنا هنا، ومن بعد كناخدو لانترسيكسيون ما بين هاد لي كونديسيون. عندنا واحد جوج تلاتة أربعة، هاد لي كونديسيون بربعة. عندنا هنايا جذر كيو دو اكس بحال هادي، كيو دو اكس تخالف الصفر، يعني ما كتبقاش عندنا هنايا او تساوي صفر. يعني كنديرو دو دي اف تساوي اكس ابارتيان ار. انا هنايا بي دو اكس اكبر من او تساوي صفر. اي انا هنا كي دو اكس تخالف صفر، وهنا كي دو اكس اكبر بما انها او تخالف صفر، يعني ما كتبقاش عندنا او تساوي، يعني كتبقى كي دو اكس اكبر قطعا ستريكتومون ا0. ومن بعد كنرسمو هاد ار اكس ابارتيان ار من هو لانفيني حتى بلس لانفيني، ومن بعد كناخدو اي مجال بواحد الكولور باش يبان لنا. دابا نمشيو لا ديرنيير فونكسيون اف دو اكس كتساوي جذر، يعني هاد بي دو اكس على كي دو اكس كاملة داخل الجذر، يعني هاد الجذر جمعنا بي دو اكس على كي دو اكس. يعني هنا اش كنديرو دو دي اف كتساوي اكس ابارتيان ار. هابدا دايما اكس ابارتيان ار، دايما خاصك دير هاد لي كونديسيون. الا مشيتي الا قالك لو ديتيرميني لونسومبل ديفينيسيون ولا لو دومين دو ديفينيسيون ودرتي ليه نيت موان لانفيني ولا ار، خاصك تقولي علاش. خاصك تقول دير هاد الشرط اكس ابارتيان ار. الا عندك الجذر كدير اكبر من او تساوي صفر، الا عندك الكسر كدير او تساوي تخالف صفر، المقام يخالف صفر. يعني هنا عندنا هادي كاملة داخل الجذر، يعني خص هادي كاملة تكون أكبر من أو تساوي صفر، يعني بي دو إكس على كيو دو إكس خصها تكون أكبر من أو تساوي صفر. ومن بعد عندنا هنايا كيو دو إكس في الكسر في المقام، يعني كندير كيو دو إكس تخالف صفر. ومن بعد كنديرو لانترسيكسيون ما بين هاد لي كونديسيون هادو وتنلقاو دي دو اف. اذا غناخدو واحد 3 ديال الامثله اللي هما بساط، نشوفو كيفاش كنحددو باش نتدربو على كيفاش كنحددو دي دو اف. قالك هنا ديتيرميني لونسومبل دو ديفينيسيون. عندنا اف دو اكس الفونكسيون الاولى، جي دو اكس و اش دو اكس. ولا نمشيو نحددو دي دو اف الاولى. عندنا اف دو اكس هي كتكتب على شكل اكس اس 2 زائد 3 اكس زائد 1. يعني قلنا هنايا بأن أي دالة كتكتب على شكل بولينوم، هادي راه بولينوم حدودية، يعني اوتوماتيكمون دي دو اف كتساوي ار اللي هي موان لانفيني حتى بلس لانفيني. يعني أي عدد
اللي هو ابارتيان ار المولفين بلس لانفيني، سواء كان عدد حقيقي او نسبي، يعني ممكن يكون ناقص ولا يكون موجب ولا سالب. يعني الصورة ديالو كاينة بالنسبة لهاد الدالة، يعني ليماج ديالو كاينة، ممكن نحسبوها عن طريق اف دو اكس دي دو جي. ناخدو هاد جي دو اكس يساوي جذر اكس زائد واحد. يعني دايما كنكتبو داك الشرط اكس ابارتيان ار، بحيث أن هنايا الجذر قلنا بأن ملي تيكون عندنا الجذر كناخدو داكشي ما بداخل الجذر خاصو يكون أكبر من أو تساوي صفر. يعني ما بداخل الجذر هي إكس زائد واحد، يعني ناخدو إكس زائد واحد خاصها تكون أكبر من أو تساوي صفر. ومن بعد كنحلو هاد المتراجحة ونشوفو اش غتعطينا. إكس أبارتيان إر خاص إكس نرجع هاد ناقص هاد واحد اللي على الطرف، يعني تولي ناقص واحد، يعني إكس أكبر من ناقص واحد أو تساوي ناقص واحد. ونشوفو شحال كتساوي دي دو إف. قلنا هاد إكس أبارتيان إر، يعني نرسمو إر موان لانفيني بلس لانفيني هي إر بلس لانفيني موان لانفيني. ومن بعد قالك نرسمو هاد المجال إكس أبارتيان ناقص واحد، يعني إكس أكبر من ناقص واحد أو تساوي ناقص واحد، يعني المجال ناقص واحد بلس لانفيني، بمعنى أن عندنا هنايا أكبر من أو تساوي، يعني الأعداد الأكبر من ناقص واحد أو تساوي ناقص واحد، يعني بما أنها أو تساوي يعني يكون المجال مغلق، يعني ناقص واحد كينتمي لمجموعة التعريف. يعني نرسمو هاد المجال هذا، نرسموه تحت هاد المجال ديال إر بلس لانفيني، عندنا يعني بلس لانفيني، وعندنا هنايا ناقص واحد تكون هنايا، يعني أو تساوي، يعني هاد المجال يكون مغلق من جهة ناقص واحد. يعني شنو هو المجال اللي تكرر عندنا جوج المرات؟ أنا هنايا مولفين بلس لانفيني، وأنا هنايا يعني واحد المولفين راه كاين هنايا، يعني من ناقص واحد تال، يعني هاد المجال هذا، هاد المجال هذا، يعني إلا درنا التقاطع ما بين هاد المجال وهاد المجال إر كنلقاو بأن هاد المجال اللي هو ناقص واحد بلس لانفيني ضمن هاد المجال اللي هو إر. يعني شنو هما الأعداد اللي متعاودين جوج المرات؟ إلا خدينا الأعداد ديال هاد المجال اللي هو موان زان بلس لانفيني كنلقاوهم في هاد المجال إر، يعني دي دو إف كتساوي موان زان بلس لانفيني. يعني هنايا كتاخد التقاطع، يعني إر اللي هي موان لانفيني بلس لانفيني، تقاطع هنايا المجال مغلق من جهة ناقص واحد بلس لانفيني، يعني التقاطع ديالهم راه موان زان بلس لانفيني. كنكونو حددنا ان هادي دي دو جي ماشي دي دو جي. دابا نمشيو آخر دالة اللي هي اش دو إكس كتساوي إكس أس اثنان زائد تلاتة إكس زائد واحد على إكس زائد واحد. دي دو اش دايما كنكتبو داك الشرط اللي هو إكس أبارتيان إر، بحيث خاص تكون عندنا هنايا حدودية على حدودية، يعني الحدودية ديال المقام تكون تخالف الصفر. يعني هنا المقام هي إكس زائد واحد، إكس زائد واحد تكون تخالف الصفر، يعني إكس أبارتيان إر، يعني هنا إكس تخالف ناقص واحد. اش كتعني هاد إكس تخالف ناقص واحد؟ يعني كتعني بأن إكس ممكن كينتمي لهاد المجال إر من غير ناقص واحد، حيت إلا عوضنا بهاد ناقص واحد يعني قالولك هنا خاص تكون اوبليغاتوار، خاص تكون إكس تخالف ناقص واحد. إلا كانت إكس تساوي ناقص واحد، يعني نعوضو إكس بناقص واحد، نمشيو للمقام ناقص واحد زائد واحد غيعطيك صفر. داكشي علاش إكس تخالف ناقص واحد. يعني هنايا المجال كامل إر غير ناقص واحد متكونش يساوي هنا إكس أبارتيان إر. نكتبو الشرط الأول
هي دي دو اف. يعني عندنا اكس ابارتيان ار، عندنا ها هي ار بلس لانفيني موان لانفيني، وهنا الكونديسيون الثاني اللي هو ار هي بلس لانفيني موان لانفيني ناقص واحد. هاد ناقص واحد ما داخلش، يعني الانترسيكسيون ما بين هذا وهذا كتبقى اكس، كتبقى هي ار مع هذا ناقص واحد، يعني ناقص واحد ما داخلاش في مجموعة التعريف، يعني دي دو اف تساوي ار مع هذا ناقص واحد. دابا نكتبو على شكل مجال، يعني من موان لانفيني تساوي ناقص واحد لمجال مفتوح، يعني موان زان ما داخلاش، اتحاد موان زان بلس لانفيني. هي مجموعة التعريف. إذن هذه هي الطريقة باش كنحددو مجموعات التعريف. إلا كان عندك كسر كدير ما قيمته خالي في صفر، إلا كان عندك الجذر كدير ما بداخل الجذر يكون أكبر من صفر. إذن وحنا تنكونو وصلنا لنهاية ديال الفيديو، ونتلاقاو في الفيديو الماجي إن شاء الله.